بايام التسعينات كان عندي سوبرمان، قبل كانت سوبرمانات، عندي سوبرمان اجني عجايز قال يما ما تودينا لفاتحه هيك وترجعنا. قلت تمام والله خوش كريوه هذه. قلت له يلا صعدن. صعديتن خذيت الا الفاتحة، سلمن ما ادري نعن ما ادري شنو، ورجعن هنا كلن عجايز ما عدا بيهن واحدة عمرها بيه 30 سنة هيك، ب 30 سنة. اجيت جبتن وجيت امشي وي شارع ضيق side واحد، قدام السكس يمشي محمل طحين، اريد اسوي له طريق ما سوى له طريق، ادق horn ماكو. انا بيا طريقه اذا شفت نسوان اتخبل اصير عنتر بن شداد على اساس 10 ما يلزموني. المهم خويا ادق له horn ماكو، اريد يوخر عني وماكو. قلت والله هذا الكلب ابن الكلب هذا ابو السكس الا اسوي له اخلاق، ما عنده اخلاق بالشارع نهائيا. المهم بال10 كيلوات يمشي قدامي، حصلت لي مجال زرقت طبقت قدامه. قال انا عجاز خاله عوفه، عوف الرجال، عوف الوالدين، عوفه خليه يولي. قلت لا دوم. خويا جيته قلت له تعال وياك، انت ما عندك اخلاق ابن الزمال، تمشي بنص الشارع، صار لي بال10 كيلوات وراك ودق هورنات وراك، يعني انت شنو خوش وليد انزل. قال عمي ايش فيني شرك، ما اقدر، سيارة كبيرة بس ازلن على صفحة خاف تنقلب السيارة، شارع ضيق. قلت له انزل ولك. المهم خويا ما نزل، ردت ينزل ما قلت له والله اذا ما نزلت لا اصعد هناك بسيارتك. خويا نزل، خويا نزل لنا بطوله مرتين. خويا وي ما نزل واحنا تلاقفنا، ارده مد ايدي على زيج، ارده كضكضنا هو من زيجي، ايده طويلة بطولي، اريد الوحن وجهه ماكو، هبته منه ماكو، هو ايده طويلة قام يمد ايده يسطرنا براشدي، يجيني على علبة يطيح على ركبي يقومني من زيجي. نزلت عجوز عندها عكازه، هده ولك هده ولك هده هده، وتندس بيه بالعكازه. انا انخنقت، عيوني شاطن من كثر ما انخنقت. قلت له ولك انت صدق ما عندك اخلاق، مرة بقد امك تحاكيك ما تدير لها بال. اريد بلكي تنتبه للعجوز حتى يهدني. قول خويا لزمنا قطفني، هداني العجوز، كضت من ايدي تعال يمه تعال، خذتني. رحت ويا العجوز سرسحت. هاي العمرها 30 خبيثة، وي ما صعدت بالسيارة ايش قالت؟ قال خاله جابك للزلمه، الزلمة كل ساعة سطرك براشدي واسطوله، ايش جابك لدياتك تقولين انا حاط طيري هفن بالهوى، شو مالك ما تطق الريال هسه، ما تمد ايدك، تحنطت، احترقت روحي. وانا قالت لي هيك اخوي، وانا افتح الباب وانزل على الردود، قلت وعلى اليوم كون ابسطه ما ابيها مجال. قامت تضحك علي النسوان. وين نزلت؟ قالت العيوز هالوعي يما تعال ترى وعلي بعد ما انزل، يعني تعرف روحها هي حمتني. خويا رحت له قلت له تعال لك تعال، تو يريد يصعد سيارته وانا كمش بذيل ثوبه وانا نزله. خويا نزلته لقفني من زيجي وشال ذيل ثوبي طبقن سوا لواهن، صرت هالكبر نشان اخويا وقل لي هيك روح لك لغاد على بطني بالسبويس. نزلت العجوز خويا ردود، نزلت عوفه ولك عوفه، مش صارت ببيناتنا هذا، وانا هد عود على اساس اني ما اقدر. العجوز صارت ببيناتنا، افتر منا وارد منا. العجوز بس تقل عكازتها هيك انا اوقف، تردها علي منا انا اوقف، حايشتني بالعكازه. زلمة واقف يم سيارته وساكت. خويا ردتني العيوز رديت صعدت. ايش قالت هاي الخبيثة؟ وين ما سديت الباب. قالت خالك وانا كنت ارشيك ما تقدر، اشيل اللي سلاح وياي، اشيل اللي عصا وياي. نزلت للزلمه قام يدمغ بيك هسه متوازية يما، انت رجال ما تقدرش. يا طرقعت السودة، وانا صار عيوني هنا، شلون ابسط الزلمة؟ وانا رد عليه ردود. خويا رديت عليه ردود خويا، وانا قلت انا ما يعني اليوم حاول باي طريقه، قلت له اقدر له بسطها. هاي قامت تضحك عليه. لقفني ردود من زيجي وشال ذيل ثوبي اللي خويا لما صرت هالكبرني. خويا وهو سحني، اخذنا اكو فوت مال ماي، اخذنا خويا الفوت مال ماي قل لي هيك وانا اطير لك لفوق بسط الماي، ولا جاي للصدر هنا. صفنيت وانا بالماي. خويا رجع صعد سيارته. خويا صعدت رديت سيارتي، بس شو تريد بيها؟ صار بيها صرت هالكبر نود القاع تنشق وتبلعني من ورا هالخبيثه هذه. خويا كل طين وكل ما شنو قعدت على كل شيء. خويا وانا حركت بس ما اسولف هيك، محترقه روحي، عيني بالدرب ومحترقه روحي. والمرقات خاله هسه انت كل ساعة نازل الزلمة طاقك، عوف المنع والدين، خفف لا تلحقه، هسه الزلمة مشى قدامنا، قال خفف لا تلحقه، لا ينزل عليك الزلمة ويكتلك، وعلي لو انه طابرك ورا الماي قطع نفسك. هاي من تقول لي هيك انا تسودن، الله لا يوفقك على هالعامله. اخويا قلت وعلي ما بيها مجال، شنو اللي عندي؟ شنو اللي عندي؟ عندي سطل متروس صباين، قلت خلنا نزل السطل وشامر بالصباين عليه. خويا وانا قدامه طيط شنو هذا، وانا طلعت وخر عنه. خويا طلعت وقفت وانا نزل السطل. اول ما هفيت الصبان 22 بالجامه مال سيارته تفسرت الجامه. نقدته بكور صبانه، اجته بالمتون، نقدته بالشلابتين، نقدته ما ادري شنو. خويا الزلمة رد له ورا هيك ورا سيارته ونزل له على بيت، راح يمشي له على بيت وراح على البيت، طلع قال له عم دخيل عندك ابتليت من هذا. هو زلمة ابتلي، قال له يقتلني. نحر زلمة، قال الرجال دخل عندي، يلا ابويا روح توكل على الله وشيلك عده. والزلمه دخل عندي، انا كل طين والدشداشه الطين وحالتي حاله والطين واصل وياي لراسي وسطله وانا وصبايني. رديت شمرت السطل وهاي بالسيارة ورديت قلت من والدي شو اسوي له؟ دخل عند الزلمة، والله يا لو ما داخل. قالت ايش داخل خاله؟ وعلي يحط السطل براسك، الف مرة قلنا لك عوف الزلمة من والدين خليه يولي. صعد قالت تروح لم صباينك لمهن. رحت لميت صبايني وييت، يعني بسطت 3 مرات من ورا الخبيثة. والله هو لغى اول بداية، شفت الزلمة حجتنا العجوز، توكل على الله ونمشي. بس من عودة الوالدين لا، ماتت ولحد الان اذكرها اشتم بيها.